صباح الخير اخوتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم داخل الوطن وخارج الوطن؟ اليوم غنشارك معكم البغرير ديالي البسيط اللي كنعملوه في الدار ديالي في الباديه. كنتمنى اخوتي تشاهدوني، الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا. بسم الله. انا من 4 كيسان اخوتي ديال السميده. ماشي ثاني هذا الثالث اخوتي. صباح الخير اخوتي، كصبحتوا؟ هذا 4. كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، وشكرا بزاف الدعم ديالكم الاخت ديالي. الله يسهل عليكم، الله ينوركم طريقكم، الله يرجع لكم البركة في وليداتكم وفي ما عزيز عليكم يا ربي الحبيب. غنكمل معكم اخوتي. درت 4 ديال الكيسان ديال السميده ونص سميده رقيقه اخوتي، سميده رقيقه، ونص كاس ديال الفرص طحين، الطحين ديال الفرص. غنعمل خميسه د الملحة، ملحة ضروري. عندي معلقه الخميره، يعني الخميره ديال الخبز معلقه كبيرة. اخوتي غنعمل الماء، غنعمل 4 ديال الكيسان د الماء. الاول، الثاني، الثالث، هذا الرابع اخوتي، ونص ديال 4 ديال الكاس ديال الماء. صافي، ها النص. 4 الكيسان ونص اخوتي ديال الماء. دابا تخلطوا معاكم. نخلطوا معاكم اخوتي. نتمنى اخوتي تشاهدوني، الله يجازيكم بخير، الله يوقف مع وليداتكم، الله يخلي لكم والديكم ما عزيز عليكم، الله يرحم الوالدين ديالكم اخوتي. انا اخوتي انا ديالي ديال البساطة، انا درويشه اخوتي، داكشي اللي كنعيش اليوميات ديالي نشاركها معكم. دابا حاليا باقا مع الوالدة ديالي في مدينة اصيلة، حق انا كنسكن في البادية. عاد تشارك معكم اخوتي الاجواء ديال البادية. دابا جبت الوليدات من شبروا العطلة والناس يا خوتي، جبتهم يعني يفوجوا شوية ويخرجوا. نتوما عارفين تما ما عندناش البحر، بحق الطبيعة عندنا الطبيعة بحق البحر. ربي يخلي لكم وليداتكم ما عزيز عليكم. دابا خوتي خلطتها هيدا وغنخلطها في تعملها في الموني ديك الساعة باش طحنا، وديك الساعة تشاركها معكم اخوتي. بعد ما خوتي طحنت في مونينكس يعني الخليط ديالي، زدت واحد نص كاس ديال الماء، يعني كترجع هي 5 ديال الكيسان ديال الماء. غنزيد اخوتي واحد الخماره، غنطربو شوية. تدخل ديك الخماره في الخليط باش تعطي المفعول ديالها. اييه اخوتي، سمحوا لي اخوتي، انا والله باقا شوية ما ديوش عليا، باقا شوية ما متعوضاش، وبشويه بشوية حتى تولي. الله يخلي لكم ما عزيز عليكم وليداتكم، تشوفوهم كما بغيتو، ما ديروا لي ديك like واشتراك وتفرجوا في الفيديو. المهم اخوتي من عاد طيبوا عاد تشاركوهم معاكم، خليكم معنا. دابا غنطيبوا معاكم اخوتي. هاي اخوتي كتتقب معاكم. هانتوما اخوتي ها هي كطيب معاكم، ها هي ما شاء الله، ها هي. بحال الشهده ما شاء الله. ها انتم بعد ما طابلوا لي البغرير ديالي اخوتي، هذه هي البغرير ديالي اخوتي. الله يجازيكم بخير ما تدعموني، الله يرحم الوالدين ديالكم. الله مجاعب اخوتي، ها انتم ما شاء الله، الله يرحم الوالدين ديالكم. جا مزيون. كنشكر اي واحد كيدخل من عندي داخل الوطن وخارج الوطن، الله يرحم الوالدين ديالو، الله يجازيه بخير.